السلام عليكم ومرحبا بكم أصدقائي مجددا في قناتكم أطلس ليو. اليوم في هذا الدرس سوف أقوم بشرح كيفية عمل مونتاج للفيديو ببرنامج شهير وواسع الاستعمال وهو برنامج فيلمورا. وكما سوف أذكر ميزتين يتميز بهما هذا البرنامج، وقليل من مستعملي هذا البرنامج من يعرفون بوجود هذين الخاصيتين أو هذين الميزتين. كما ترون هذه هي الواجهة الرئيسية للبرنامج. البرنامج لديه باللغة الإنجليزية. بالنسبة للأشخاص الذين يرغبون في تغيير اللغة، أولا يذهبون إلى فايل ثم إلى سيتينج. هنا يوجد لا لونجاج. هنا يوجد عدة لغات متعددة. كذلك يوجد اللغة العربية لمن يرغبون باستعمال اللغة العربية. ثم يجب الضغط على أوكي. هذه هي أدوات العمل الرئيسية في البرنامج كما ترى: ميديا والميوزك والتكست والترانزيست وفلتر وأوفرلي وإليمنت سبلايت سكرين. أولا عندما نريد وضع فيديو للاشتغال عليه من أجل تحريره، يجب الضغط على import media file أو import media folder، استخراج فيديو أو استخراج ملف فيديوهات. ثم بعد ذلك يجب الضغط على هذا علامة زائد added. على سبيل المثال سوف نختار فيديو، سوف نختار فيديو من هنا. هذا الفيديو عند الضغط عليه يوضع هنا. يمكن تغيير حجم الفيديو فقط من أجل الاشتغال عليه. هذا أولا هذا هو المؤشر، مؤشر الفيديو الذي يمكن أن نتحكم به. ثم هذا هو المقص، إذا أردنا تقطيع الفيديو أو حذف بعض الأشياء أو شيء من هذا القبيل سوف نستعمل هذا المؤشر. ثم الضغط على هذا المقص سبلايت. الآن تم تقطيع الفيديو إلى جزئين أو إلى قسمين. مثلا نريد حذف هذا، نقوم فقط بعمل سيليكسيون بالضغط على هذا الجزء أو هذه القطعة، ثم الإلقاء بها في سلة المهملات ديليت. أيضا يمكن تقطيع أي جزء نرغب به. هذا خطوة إلى الخلف أو العودة إلى الوراء، وهذا خطوة إلى الأمام. في حالة ما أخطأنا وأردنا أن نعود إلى الخطوة السابقة نضغط على هذا السهم إلى الوراء وهذا السهم إلى الأمام. من التعديل على هذا الفيديو هنا يوجد إعدادات الفيديو. ضغط على على هذه الأيقونة الواجهة. هنا إعدادات الفيديو، الصورة، كونتراست، ستراسيون، برايتين. هذه الأمور متعلقة بالضوء والصورة. هذه أيضا متعلقة بمظهر الصورة. بعض الإعدادات التي يمكن تعديلها. هذه أوتو شانس، التعديل الأوتوماتيكي. هنا سبيد، السرعة، يمكن تسريع الفيديو أو الإبطاء من سرعة الفيديو. بطبيعة الحال تسريع الفيديو أو إبطاء من سرعة الفيديو يتغير الوقت، سوف يتغير الوقت. ثم بعد الانتهاء الضغط على أوكي أو الذهاب إلى أدفانسد، إعدادات متقدمة. يمكن الاشتغال هنا أيضا بالنسبة لمحترفي برامج التحرير. ثم بعد الانتهاء الضغط على أوكي. لكن قبل ذلك يمكن تغيير إعدادات الأوديو، الصوت، زيادة في صوت الفيديو أو تخفيض صوت الفيديو.
feed in feed out يعني مدخل يعني بداية الصوت أو خروج الصوت، نهاية الصوت. pitch يعني تغيير الصوت. هذه إطار إيغاليزم. بعض مودات الصوت يعني توجد في عديد من برامج الصوت، بلوز، فلوك، كونتري، تكنو. هذه ريموف باكغراوند نويز، إزالة الضجيج. يعني بعد ذلك يجب الضغط على أوكي. بالنسبة للميوزك يوجد بعض القطع الموسيقية هي الموجودة ضمنيا داخل هذا البرنامج، لكن يجب تحميلها من الانترنت. عندما ترون هذا السهم يعني يجب تحميلها من الانترنت، لكن بطبيعة الحال سوف تقومون بتحميلها مرة واحدة. يوجد أنواع من القطع الموسيقية متعددة، ويمكنكم أيضا يعني وضع قطعة موسيقية من جهازكم من حاسوبكم على سبيل المثال. import music من هنا، ثم import لاستخراج قطعة موسيقية من حاسوبكم سبيل المثال. التكست. بالنسبة للتكست يعني يوجد أيضا يعني مجموعة من التشكيلات الكتابة، أيضا يجب تحميلها من الانترنت، لكن بعضها يعني يوجد يعني لن تحتاجون إلى تحميلها من الانترنت. على سبيل المثال تكست. يجب تكست يعني تغيير إعدادات النص، ضغط على هذا المربع، على هذه الأيقونة، ثم يجب يعني من الأفضل الشغال على Advanced، الشغال بشكل أفضل احترافي Advanced. يعني هنا سوف تجدون يعني نماذج مكتوبة، يمكنكم يعني مسحها وحذفها. يوجد هنا نصين كما ترون، نقوم بحذف هذه النصين يعني، ثم نكتب يعني ما نشاء. على سبيل المثال كلاس ليو. نقوم بعمل سيليكسيون للكلمة بكاملها، ثم نختار يعني ستايل الكتابة، نختار فونت الكتابة. يعني يوجد سوف على سبيل المثال ديفايد بلود، ثم حجم الكتابة يعني بولد. اللون هذا مرتبط بألوان الكتابة، مثلا اللون الأزرق. بوردر يعني اللون الثانوي الذي يوجد مع الكتابة، الذي يمكن أن نضعه مع الكتابة. يمكن تغيير الألوان خلال هذه الأيقونة. هذا الظل الشادو، ظل الكتابة على سبيل المثال كما ترون. يعني يمكن التحكم في الكتابة يعني كما نشاء، يعني وضعها في أي مكان نريد، أو تصغيرها أو تكبيرها حسب ما نشاء. يعني بعد الانتهاء يعني نضغط على أوكي. كما يوجد يعني بريسيت يعني أنواع الستايلات، الحروف والكتابة، خطوط. أنيميشن يعني هذه التشكيلات وهذا المظهر. يوجد العديد من الأنيميشن، ثم بعد الانتهاء نضغط على أوكي. يعني يمكن التحكم أيضا في الحجم. بعد الانتهاء نضغط على أوكي. نقوم بتكبير المدة الزمنية للكتابة
أو تقليصها. يمكن التحكم بها يعني كما نشاء، وضعها في أي مكان نرغب به. بطبيعة الحال يعني يمكن أيضا يعني قص الكتابة، أو يمكن يعني قيام بالتعديلات على الكتابة. يمكن التحكم يعني في المدة الزمنية للكتابة، يعني 11 ثانية، يعني يمكن 20 ثانية. أوكي كما ترون تكبر. بالنسبة للترانزيست يعني هو يعني على سبيل المثال سوف نقوم بقص هذه قطعة الفيديو. ترانزيست هو نهاية يعني لقطة أو مشهد. عند نهاية لقطة أو مشهد يعني يستحسن يعني وضع الترانزيست. يوجد مجموعة من أنواع الترانزيست، مجموعة من التشكيلات التي يمكننا أن نستعملها. على سبيل المثال سوف نرى يعني ترانزيست. كما ترون تصبح الصورة يعني مضببة، أو هذا هو الترانزيست. فلتر، يوجد مجموعة من الفلترات، يعني أنماط من الصور يعني يمكن أن نستعملها أيضا. overlay أيضا يعني أنماط من أنواع من الصور، أنماط من واجهة الصورة، بعضها يجب تحميله من الإنترنت. element، عناصر، مجموعة من العناصر يعني أو من الكلمات أو من الرموز التي يمكننا أن نستعملها مع الفيديو. سبلايت سكرين يعني يمكننا أن نضع يعني صور أو فيديوهات على هذا الشكل، ليس مهمة. ثم بعد الانتهاء من تحرير الفيديو نضغط على export، يعني استخراج الفيديو أو تحرير الفيديو. كما ترون يعني يوجد مجموعة من الصيغ التي يمكننا أن نستخرج بها الفيديو. MP4 أو AV MOV FAV. يمكننا أن نضع الفيديو يعني مباشرة في اليوتيوب أو في الفيسبوك أو في موقع فيميو. أيضا يعني كما قلت سابقا يعني يوجد ميزتين لهذا البرنامج، وهذه هي إحدى ميزتين، وهي يعني يمكن يعني وضع الفيديو يعني مباشرة على الدي في دي، تحرير فيديو مباشرة على دي في دي وبصيغة دي في دي. يعني يوجد برامج يعني متخصصة تقوم بهذا العمل، لكن هذا البرنامج هو أيضا يقوم بتحويل الفيديو إلى دي في دي وتنزيله على الدي في دي، يعني حتى تستطيع بعض الأجهزة يعني أجهزة دي في دي قراءتها، ثم عمل إكسبورت. وأيضا يعني الميزة الثانية لهذا البرنامج، وهي حاليا أنا أصلا أستعملها، وهي يعني ريكورد ميديا، يعني تسجيل الفيديوهات، يعني تسجيل الفيديو من خلال كاميرا الحاسوب. ريكورد فروم ويب كام، يعني إذا كان حاسوبكم لديه كاميرا يعني يمكنكم تسجيل فيديو من خلال كاميرا الحاسوب. أو ريكورد بي سي سكرين، تسجيل يعني الفيديو، تسجيل شاشة الفيديو. وأنا حاليا أستعمل هذه الميزة، أقوم بتسجيل هذا الفيديو بريكورد بي سي سكرين.
أو ريكورد فويس أوفر، يعني تسجيل الصوت فقط. أظن بأنني شرحت كل أساسيات العمل على هذا البرنامج. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الشرح الشامل والبسيط، وفي الختام شكرا على مشاهدتكم.